الكتابة ممكن تكون بأسلوب علمي، ممكن تكون بأسلوب بسيط أو غيره أو فني حسب مقتضيات الدراسة اللي أنا بعملها. ممكن تكون محتاجة ألوان، ممكن تكون بحاجة اسمها باي دايجرام ولا غيره. ممكن يكون محتاج أحدد صفحة للعنوان، صفحة لمين اللي هيتبعت له التقرير، وأنا مين المعد للتقرير، البيانات الداتا. ممكن شوية معلومات، تواريخ، وبعدين تيبل اوف كونتنت قائمة بالمحتويات. أنا سألت حضراتكم من شوية كم واحد فيكم بيقرأ؟ نسمع عن دي والعشر؟ ما هو لو بنقرأ، لو بنروح مكتبات هنعرف ايه هو دي والعشر. مش كتب قديمة قوي يعني. ما انا مش مطلوب ان احنا نقرا كل حاجه. هي مش كتب قديمة برضه يعني. ما مش كتب قديمه برضه، لكن انا بديكم معلومات عامه عشان نبقى عارفين، عشان تدعوا لنا بعد كده وما تدعوش علينا. لو رحنا اي مكتبه وفتحنا اي موسوعه، اي كتاب اجنبي، اول صفحه فيه هنلاقي فيه حاجه اسمها الاكنولجمنت. هتلاقي فيه كلمه اسمها كوبي رايت، يعني النسخه او الاصدار الاول الثاني الثالث. ماشي يا جماعه؟ وهتلاقي تحتيها حاجه اسمها رقم. الرقم ده بيسموه دي والعشر. يعني ايه دي والعشر؟ رقم تسجيل هذا الموضوع. يعني لو بتكلم عن مثلا التصميم، بتكلم عن الايزومتريك، بتكلم عن الهندسه الانشائيه، بتكلم عن المحاسبه، عن الاحصاء، عن المساحه، عن الحصر، عن المواصفات الفنيه، عن اي حاجه. واخد بالك؟ الموضوع ده مسجل برقم كام في اي مكتبه في العالم. تمام؟ تسجيل الموضوع ده في اي مكتبه في العالم، اذا كان هندسه ولا ادب ولا فن ولا شعر ولا مش عارف ايه، موثق في اي مكتبه في العالم برقم اسمه دي والعشر. يبقى توثيق الموضوعات في المكتبات على مستوى العالم برقم اسمه ديوي العشري. ماشي يا جماعه؟ في رقم ثاني اسمه ايس بن. وايس بن ده رقم الموضوع ايضا، بس في مكتبه الكونجرس الامريكي. الحاجات دي في غايه الاهميه يا جماعه اللي انا بقوله لحضراتكم. في حاجه ثالثه، النهارده حضراتكم عاوزين تعملوا او عملتوا بحث ما، عملتوا دراسه. يعني انا كلفت اليومين اللي فاتوا دول، عملت موضوع عن اليابان، عملت عن ماليزيا، عملت عن موضوع فن الحوار. كويس؟ فن الحوار والحديث. المواضيع اللي انا عملتها دي الحقيقه انا عملت فيها دراسه كبيره وموسعه، حبيت انشرها في المجلات العلميه. ولما حبيت انشرها خفت ان هدف السؤال يلطش الموضوع بتاعي. رحت عامل ايه؟ رحت رايح حاجه اسمها دار الكتب المصريه، وخدت رقم تسجيل، مش كده؟ عشان اخد رقم لازم اخد 10 نسخ واسلمهم هناك، سواء سي ديات او على فلاشه او هارد كوبي، ولازم اسلمهم هناك. وبموجب ده بيتسجل الموضوع ده باسمي. يبقى في عندي 3 حاجات: دي والعشر او الايسبن او دار الكتب المصريه. التسجيل في دار الكتب المصريه. ماشي يا جماعه؟ نتمنى باذن الله يطلع عندكم ايه؟ من يعد او يكتب حاجه شعر. وانا ليا اصحاب كتير ارسلكم على فكره، اولاد زملائي اللي مؤلفين شعر ومؤلفين كتب، عاملين حاجات كتير، انجازات. يعني لسه انا شايف قريب في التلفزيون شاب صغير كده زيكم ما شاء الله، يعني عامل حته ماسوره صغيره كده، ما اعرفش شفتوه ولا لا، جابوا خير رمضان مره ولا مش عارف مين، حته ماسوره صغيره بتركب في شكمان العربيه يقلب ثاني اكسيد الكربون الى اكسجين. واحد تاني عمل جهاز كده قد الدولاب ده ينقي مياه الصرف الى مياه الشرب. حاجات كده كتيره قوي شفتها الحقيقه. مواد كهرباء
قصص كتير جدا، مهندسين شباب كلهم وطلبة هندسة كمان مش خريجين لسه ما اتخرجوا. أتمنى يطلع منهم إن شاء الله من يفوق هؤلاء. تبرر كونتنت قائمة محتويات. بعد كده ايه بتضحك مش عاجبك الكلام؟ لا مش مع حضرتك. لا قول. لا بتتكلم مع انا مش هخاف من الدكتور. لا انا الحقيقه ما زلت متفائل ومصر ان شاء الله ان يطلع منكم من يغير ويصحح اخطائنا وسلبياتنا باذن الله. كل زمن طبعا، ومش بس كده بفضل الله تعالى. النهارده مصر فيها ما لا يقل عن 60% شباب، ودي معادله العالم كله بيلهث عليها. خلي بالك النهارده لما تيجي بقى معادله بسيطه قوي وتفاجئ تلاقي مثلا اليابان بطلت تنتج عربيات، بقت الصين هي اللي بتنتج. النهارده الصين بقت المرتع لانتاج العربيات البي ام دبليو والفيات والبوركس ومش عارف ايه، مش كده؟ كل الصناعات دلوقتي بقت تروح تنتج في الصين. ليه؟ العماله رخيصه والتكنولوجيا وحاجات كتير. مصر دلوقتي تخيلوا المحلات الكبيره زي ديلدريس وكونكريت وبتاع بتصنع ملابسها في الصين. احنا بنستورد الاف بل ملايين من الاحذيه. للاسف الشديد حاجه محزنه قوي. في الوقت اللي انت يوما ما لما كنت بسافر اوروبا كان اغلى قميص اللي مكتوب عليه ايجيبشن كوتن طويل التيله كان معروف ولا زال لحد دلوقتي. قصد طويل التيله ده يعني مصر، يعني مش حد تاني. نعم؟ منع يتزرع. اتمنع يتزرع عشان دي حرب. عشان دي حرب. بدلوه بقصد تاني. ما انا عارف، ما انا بقول لك عشان دي حرب وبيحاربك. رغم ان انت عندك مقومات انك انت احنا بنموت الارض الزراعيه في البحري ونروح نستصلح في النوبيريه وفي مش عارف ايه. ربنا يرضى فينا. نكتب مقدمه، لازم اي تقرير يكون فيه هنت كده او مدخل للموضوع مش كده؟ وخصوصا لو التقرير ده كبير 20 30 ورقه 40 ورقه مذكره زي اللي حضراتكم واخدينها كده، يبقى فيه 3 4 ورقات في الاول ولا صفحه حتى مقدمه للموضوع. وبعد المقدمه ابدا اتكلم في جسم الموضوع. خلي بالكم حتى لو احنا كنا بنبعت في الادارات بتاعتنا تقارير من صفحه واحده كنت بكتب كده حته في الركن على اليمين كده الموضوع. لانه في كتير جدا من المديرين ما يحبش يشوف كل الصفحه اللي بيقرا دي بس. يقول الموضوع ده بتاعي ولا مش بتاعي ولا يحال الى فلان الفلاني. واخد بال حضراتكم؟ وبالتالي انا محتاج بعد كده اخش في جسم الموضوع. جسم الموضوع لازم يكون بتسلسل منطقي معين، بعلم، بحرفيه كمان. يكون في عرض للحقائق المناقشات اذا كان هناك مقابلات تمت ولا ما الى ذلك، واشرح المواضيع واحلل والى اخره واخش. ولازم اهيئ القارئ المشكله انا بعرضها ازاي، والكلام ده عشان تبقوا عارفين حضراتكم. لو حد فيكم شارك او راح مؤتمر الاقتصاد اللي بيتعمل النهارده في قناه السويس هيلاقي التسلسل ده معروض كده على المستثمرين. مدخل، مقدمه، نبذه عن مصر من مشاريعها الغرباء. لسه امبارح ولا اول امبارح حد من الوزراء بيتكلم على نبذه عن اللي عمله جمال حمدان. مصر هي ايه؟ واخد من جمال حمدان سطرين 3 ولا صفحتين 3 بيقول مصر هي كذا. وراح داخل منها على انه المشاريع اللي احنا عاملينها عشان كده. ليه؟ لان في مشاريع معروضه في قنا والصعيد. في مشاريع في سيوه وغرب والساحل الشمالي. في مشاريع في القناه تنميه محور بورسعيد واسماعيليه وقناه السويس ومش عارف ايه. وبورسعيد واسماعيليه والسويس. في 8-10 انفاق هيتعملوا عشان يربطوا، لانه مش كفايه ابدا نفق الشهيد احمد حمدي وكوبري السلام. تسمع عن كوبري السلام؟ تسمع عن كوبري السلام؟ تسمع عن كوبري السلام؟ كوبري السلام بيعدي القناه.
هنقفل المحاضرة دي ونعرف عن كم واحد فيكم زار المتحف المصري؟ القاهرة الفاطمية، شارع معز الدين الله الفاطمي، المتحف الفن الحديث، المتحف الزراعي. متحف الشعب. على فكرة أنا مصور بس التشكيل. تسمع الكلمة دي؟ مين يعرف الجوكوندا؟ مين يعرف الموناليزا؟ كلنا عارفينها. مين هي الموناليزا؟ يا محولة دي. مين هي الموناليزا؟ لا ما اعرفهاش الصراحه. هذا الشباب اللي عاوز يتجوز، انت متجوز؟ لا. عشان كده. مين هي الموناليزا؟ ايوه عرفت الصعايده مش الملائكه والبتاع. لما بتبص تلاقي سبب ايوه كده. الموناليزا هي الجوكوندا، هي لوحه بورتريه لبنت زغلول بنت موز بنت نص كده معروضه في اللوفر في باريس، عاملها واحد اسمه ليوناردو دافنشي استاذي. وليوناردو دافنشي ده رسم اللوحه دي بورتريه محطوطه قد اللوحه دي كده بالظبط. تمام؟ لو بصينا لها من اي زاويه، من اي زاويه، وهي دي الاعجاز فيه، تشوفيها كانها بتبص لك بابتسامه بسيطه. هي قصدها انا على فكره مش انت. انا شفتها اكتر من مره، انا رحت المتحف ده اكتر من مره. موناليزا. ما شارع المعز الدين الله الفاطمي. البوريه بعد البوريه. بعد البوريه. بتطلع لحد دلوقتي عمرها فوق 600 سنة. من قبل ايه؟ ما توجدش. تسمع عنها؟ لا. تسمع عن السبوتة؟ تسمع عن المنبوذة؟ المنبوذ ده انا حقيقة غير التعليم دي وبتاع. محتاجين وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. بلدكم فيها خير كتير قوي يا جماعة والله العظيم. فيها خير لا يقدر بثمن. تتصدق عقدة مصر موجود فين يا باشمهندس؟ صدقنا. انت تصدقين؟ قدام جامعة جنب حديقة بين حديقة الأورمان وجنينة المدى. نكتب الجسم الحقائق، لازم نعمل حل المعلومات، نساعد القارئ على انه يحل المشكلة. مهم جدا ان احنا نديله ونساعده بنتيجة، ونديله وجهة نظرنا كمان ما نضللوش. ومش بس كده، بنفس تتابع وتسلسل الموضوع اللي احنا عارضينه. مش بس كده، نحط له توصيات كمان ونديله اقتراحاتنا. احنا نوصي بكذا. في ناس كتيرة بتعمل التقرير وتقول ايه والامر مرفوع لسيادتكم لاتخاذ ما ترون مناسبا. في ناس كتيرة تروح هربانة من المواضيع. انا ما بحبش الاسلوب ده الحقيقة، لانه ده تنصت وتهرب من المسؤولية. الصح ان احنا نقول رأينا. ماشي يا جماعة؟ كمان بعد ما حطينا الاقتراحات دي، الدقة المتناهية، شكل مرقم أو الترقيم مهم جدا، والخاتمة والملاحظة. طبعا مراجعة في غاية الأهمية. المراجعة أنا كررت وقلت الكلام ده من البداية، المراجعة أهم من كل اللي فات عشان الأخطاء دي نصحح لنفسنا. إحنا مش عيب أبدا. عفوا. السلام عليكم. أهلا يا ماما، خير؟ أنا في المحاضرة.
لا. رايحة هناك؟ طيب هنتقابل إن شاء الله. ماشي، مع السلامة جدا. شفت العمر؟ أنا متجوز. هو يعني الكوباك السوداني عندنا مبدأ في البيت. عشان بنصح اللي عاوزين يتجوزوا. من يوم ما اتجوزت بس سلمتها لك بس يعني توصيات. ما هو لازم العزمه تبقى في ايدي. توصياتها بستخدم عبارات وجمل قصيره، طبعا فقرات قصيره، كلام عناوين محدده، اسلوب المبني المعلوم، المبني المجهول، حاجات ملهاش لازمه. اكتب كانك تتكلم، كلها نصايح نتعشم. طبعا انا عارف الجواز في اسوان. استخدم كلمات قصيره، ابتعد عن الكلمات والعبارات المضلله الغير اللي ملهاش لازمه. في ناس كتيره غاويه تستخدم حاجات يعني مضلله الى حد ما. الجزء الثاني والمهم واللي احنا لازم نحطه في اعتبارنا ان هناك انواع كتيره قوي هتمر عليكم طول ما انتم شغالين في الهندسه او في الاداره. انواع التقارير. انواع التقارير اشكال كتيره منها. في التقارير الدوريه، يعني ايه تقارير دوريه؟ انا في مشروع من المشاريع في تقارير كل يوم، كل اسبوع، كل شهر، كل كذا. كده؟ دي هنسميها تقارير دوريه، تقارير المتابعه للمشروع. احنا محتاجين كل فتره نعرف احنا فين من المشروع. والحقيقه لا اخفي على حضراتكم سر التقارير دي بتخدمنا الى اقصى مدى تتخيلوه حضراتكم. مشكله مشاكلنا النهارده حاجه زي التعداد مثلا، تعداد السكان لحد دلوقتي ما هوش دقيق ومحدد. يا اهلا وسهلا. محاضره ولا متدرس؟ لا حاضر. ده محاضره تخش في كشف الحضور معمول يا فندم. وفي طبعا تقرير غير دوري. ايه التقرير الغير دوري؟ النهارده ابراهيم محلب طلب تقرير النهارده عن حجم الاعمال اللي اتعملت في الطريق الفلاني. يبقى ده تقرير ايه؟ مفاجئ كده او تقرير غير دوري. ماشي يا جماعه؟ تقرير مبني على الهدف. يعني ايه؟ المذكرات. أنا عاوز تقرير خاص بدراسة معينة، عاوز تقرير خاص بالتخطيط. تسمعوا عن الكريتيكال باث ميثود ولا لا؟ التخطيط باستخدام المسار الحركي أو اللاين بالانس أو البريمافيرا. التقرير المختلفة أشكالها ده الهدف منها مواضيع معينة، تقارير متعلقة بمتابعة سير العمل في الطريق الفلاني ولا الكوبري الفلاني ولا المشروع الفلاني ولا كذا، تقارير بخصوص المؤتمر كان كل يوم والتاني السيسي ولا ابراهيم محلب بيتابع ايه اللي تم وايه اللي ما تمش بخصوص كذا كذا كذا. دراسات والفحوص. طبعا مشكله مشاكلنا دراسات الجدوى الاقتصاديه، التقرير الاقتصادي الجويه، تقرير البورصه، الاسعار. يمكن لاحظتوا الفتره اللي فاتت دي من شهرين كده تقريبا قصه الدولار، الضربه اللي حصلت والبنك المركزي اتحرك ازاي وكان لازم يعمل ايه ويسوي ايه. التقرير دي لحظه بلحظه. احنا للاسف الشديد متاخرين في القصه. ما اعرفش حضراتكم موضوع الاي تي ام في العالم كله، يعني تخيلوا حضراتكم انا بسافر اوروبا من سنه 69 70 تقريبا. في الخارج الاي تي ام ده مستخدم في كل صغيره وكبيره. يعني كان ليا ابن عم رحمه الله عليه كان عايش في ايطاليا، وكنت في يوم من الايام معزوم عنده سنه 75 تقريبا 76 حاجه كده. واحنا كنا كام واحد، فنزلت معاه عشان نشتري شويه حاجات كده ايه للغدا والمش عارف ايه. احنا كام واحد؟ 4. راح للجزار 4 في حتتين لحم. راح للبقال مش عارف تفاحتين على بطاطستين على كذا، وكله بالاي تي ام، شقه بطيخ مش عارف كده. طبعا انا هنا في يوم من الايام حبيت اجيب واحد زميلي يتغدى معانا، فبقول لزوجتي انت هتفضحنا يا لطفي، ده واحد
1 ولا 10 تقول لي قبليها بكام يوم عشان اجهز. طبعا 90% منها يدريني مش مشكله، بس المهم شكل بره مفيش الكلام ده، ولذلك مفيش حاجه بتترمي. اللي بيجي هو اللي بيتاكل هو على القد، محسوبه كم سعر حراري وكم مش عارف ايه وكم كده. حتى العيش والله العظيم خارج العيش بالشقه بيتباع، تخيلوا حضراتكم. بس خلي بالك انت لو لمست الرغيف بقى بتاعك لازم تدفع ثمنه وتاخده. اتلمس كده مفيش هزار. عندهم التلوث ده حاجه، الحاجه المستويه شويه ارخص من الحاجه المختاره شويه والناشفه. ليهم طقوس كده معينه، ليهم نظم، كل حاجه محسوبه، ولذلك مفيش هالك. والاي تي ام شغال في كل صغيره وكبيره لاكثر من زاويه، مش بس عشان كده، لا وعشان حاجه كمان ثانيه. كل الناس بتقبض مرتباتها ازاي؟ من خلال الحساب، وبالتالي ما بيصرفش الا اللي هو عاوزه بس، الباقي يروح على البنك. فلازم يطلع عنده رصيد في اخر الشهر ولا اخر السنه. احنا اصرف ما في الجيب على طول الحمد لله. يوم ما بقبض بكون صارف قبلها باسبوعين 3 شهر شهرين حاجات كده. ما اعرفش انتوا زي ولا انا مقتصد يعني، انا ماشي تقرير تقييم الاشياء. نعم الاي تي ام اختصار يعني. نعم الاي تي ام الاي تي ام اختصار ليه؟ اوتوماتيك ايه؟ انا مش عارف الاختصار بتاعه بصراحه، بس انا كده كنت حالا ما اقول لك عليه. افتكر بس لانك انت سالتني يمكن انا مش بس حالا تقرير قياس الكفاءة أو تقييم الأداء. performance appraisal. إيه تقييم الأداء؟ لو أنت اشتغلت في أي شركة في أي منظمة في حاجة اسمها تقارير السرية أو تقارير قياس الأداء. إيه تقارير قياس الأداء؟ نسمع عن السي في، كلنا بنعمل سي في. نسمع عن جوب ديسكريبشن. مين فيكم يكتب جوب ديسكريبشن او عارف بيتكتب ازاي جوب ديسكريبشن؟ objectives بتاعت السي في. وصف، لا غير السي في، وصف الوظيفه. وصف الوظيفه اللي هو البوزيشن والتاسكات بتاعته. ايوه مش كده؟ اقول لحضراتكم لو انت اشتغلت في اي وظيفه في اي حته في اي جهه المفروض في حاجه اسمها وصف وظيفه. وصف الوظيفه ده لازم يكون موثق. لو الجهه دي او الشركه دي عندها شهاده ايزو او ماشيه بنظام جوده او بهيكل تنظيمي معتمد او الى اخره. وصف الوظيفه ده بيشتمل على الاتي: ورقه لكل تخصص، للمهندس المعماري المدني، لرئيس قسم، محاسب، لاداري، واعتبر ايه الوظيفه اللي عنده. مهندس حديث او قديم او جديد او مش عارف ايه. هنقول اول حاجه فيها المسمى الوظيفي او مسمى الوظيفه. يعني اسم الوظيفه. المسمى الوظيفي او اسم الوظيفه. هنقول مثلا مهندس اول تصميم مثلا يعني. ماشي يا جماعه؟ السطر اللي بعده هنقول دي نمره 1. نمره 2 مسؤول تجاه، يعني رئيسه مين؟ هنقول مثلا مدير او رئيس قسم التصميم. ماشي يا جماعه؟ لو هذا المهندس عنده مرؤوسين تحت منه، مثلا نقول رسامين مثلا يعني، مسؤول عن
مجموعة الرسامين. أنا بدي مثال، ماشي يا جماعة؟ نمرة 4 وهي دي الأهم، ده بيسموه كشف أو جدول وصف الوظيفة. مهام وواجبات هذه الوظيفة. ماشي يا جماعة؟ زي ما حضرتك قلت كده بقى ايه 10 15 سطر، يقوم بعمل كذا، يتولى كذا، مش عارف ايه. لو مدير ضمان الجودة لو 1 2 3 كذا مش عارف ايه. اتفضل. مجموعة من الحاجات اللي بيعملها. خلاص يا جماعة؟ آخر حاجة متطلبات أو اشتراطات شاغل هذه الوظيفة. ماشي يا جماعة؟ بكالوريوس هندسة دفعة كذا، يجيد اللغة الإنجليزية، يجيد الحاسب الآلي، مش عارف إيه، خبرة لا تقل عن مش عارف إيه، أيا كان شروط شغل هذه الوظيفة. ماشي يا جماعة؟ طيب اللي بيحصل في اغلب الوظائف في اغلب الجهات، المديرين او الرؤساء ما بيتأيدوش قوي بالجوب ديسكريبشن ده، لانه بيطلب مني شغل اكتر من الموظف، عشان ما تجيش كل شويه اقول دي شغلتي ومش عارف، خصوصا الشباب الصغير لسه متعين. لما بقدم بقى القصه ثانيه، انما وانا جديد لا اقول لك عليه تعمل يا باشمهندس، وخصوصا لما بيبقى العدد عنده محدود وهو عاوز يعمل كم شغل كبير، فهيعمل ايه؟ وانا من ناحيه ثانيه بستفيد لان انا بكسب خبره او بكتسب خبره. لكن من ساعه ما بتعين كل شهر بيتعمل حاجه اسمها ايفالويشن، بيتقيم ادائي من اكثر من زاويه. بيتقيم ادائي من ناحيه المواظبه، الحضور والانصراف، مواعيد العمل، الالتزامي بما جاء في وصف الوظيفه او الشغل، احترامي للمدير بتاعي ولزملائي، علاقتي بالناس، التيم ووركينج، انا بتعامل مع الناس ازاي. في واحد كل يوم والتاني بيعمل مشكله وبيعمل خناقه مع زمايله، اجريسيف، انماط الناس بتختلف. في واحد ضعيف الشخصيه، انا ما بحبش يتقال عليا ضعيف الشخصيه، انا في ناس ضعف في الشخصيه. في واحد متردد، في واحد متخذ قرار، في واحد نشط، في واحد كسول، في واحد بينام كل شويه، في واحد مش عارف ايه، اشكال والوان. الكدود غير كذا، في فعال، في غير فعال، في كفء، في غير كفء. جمع كفء ايه يا جماعه؟ أكفاء. جمع كفء ايه يا باشمهندس؟ أكفاء. جمع كفء ايه يا باشمهندس؟ جمع كفء ايه؟ كفاءات. ها؟ كفاءات. جمع كفء ايه يا باشمهندس؟ كفاء. أنا حسك عشان كفاء. جمع كفء ايه يا باشمهندس؟ ها؟ كفاءة. والله. جمع الكفء ايه يا باشمهندس؟ ها؟ الكفاء. انا حسك عشان السامع. ها؟ الكفاء. انا حسك. الكفاء جمع كفيك. ها؟ الكفاء. ولد الصعيد، انا عز الجنوب دول. ايوه طبعا. اكفاء السكون، جمع كفء، كفاءة. لا انا كنت بدرب على فكره في يوم من الايام، كنت بدي محاضره وبقى اكفاء يا باشمهندس لطفي، يا باشمهندس لطفي، قلت له ايه اكفاء؟ يقول لي
بسيطة هنكملها مع بعض. وأنا شخصيا كنت أوحش منهم بكتير قوي يوم ما بدأت التدريب، لأنه بالفعل موضوع العرض ده بيفرق بين واحد والتاني في قضية مهمة جدا هنتفق عليها دلوقتي. من حيث المبدأ كلنا بنعمل شغل مورلس، عندنا كفاءات، عندنا إمكانيات كتيرة، لكن فينا واحد يمكن يكون ممتاز أو بيمتاز عننا علما، لكن مش عارف يوصل خبراته، مش عارف يوصل علمه وإمكانياته. حضراتكم حضرتوا أسبوعين التقيتوا بمجموعة من المحاضرين مشكورين، كلهم الحمد لله نحسبهم على خير، اساتذتي وخبرات، لكن في واحد بيعرف يوصل معلومة واحد لا. في واحد من أول لحظة بنتوب وننام قدامه، وفي واحد شعلة نشاط بيصحصحنا واحنا قاعدين، مش كده؟ في واحد بينكشنا كل شوية، وفي واحد احنا بنتعمد ننكشه كل شوية. في واحد بيستفزنا، في واحد بنستفزه، حتى في الاجتماعات. تفرق ولا ما تفرقش؟ إذا المهارة اللي مطالبين نجدها جنب خبراتنا العلمية إن إحنا إزاي نجيد عرض إمكانياتنا كمهندسين. إذا كنت أنا مهندس مدني ولا عمارة، إذا كنت أنا كفاءة، ما أنا هيجيني زبون عاوز يعمل شغلانة، عاوز يعمل تصميم لعمارة ولا المشروع بتاعه فيلا، حتى الكشك سجاير. يا أنا أقنعه بشغلي، يا ممكن يسيبني يروح لواحد يمكن يكون أقل مني كفاءة، بس هيعرف يضحك عليها بكلمتين، هيعرف يسوق لي شغله، هنسميها كده، مش كده؟ تعالوا نشوف، احنا اتفقنا على قضية النسب بتاعت الشغل، لكن الأساس في البرزنتيشن في مهارة العرض المعلومتين دول. من حيث المبدأ القضية المهمة جدا، ازاي الكلام اللي انا هقوله يلاقي اهتمامات حضراتكم كمستمعين، مش انتوا بس. لو انا بتكلم مع اي جهة من الجهات، ازاي اجذب انتباه المستمع. هنشوف في المؤتمر الاقتصادي بكرة، وفي مؤتمرات كتير اتفرجنا عليها اليومين الفترة اللي فاتت. يؤسفني اقول لحضراتكم في ناس كتير طلعت اتكلمت بالانجليزي ضعاف في اللغه الانجليزيه او باللغه العربيه ضعاف في اللغه العربيه، مش كده؟ لا، لاحظنا هذا، وحتى احنا عيبنا واحنا بنتكلم عربي، مش كده؟ حتى المترجمين، انا شخصيا يمكن عشان بعرف شويه لغه، لما كان بيجي مثلا ضيف ايطالي وبيتكلم بالايطالي ويجي مترجم يترجم فوري للطرف الاخر، بقعد اركز هو بيترجم صح ولا لا، هو ترجمه فوريه، لكن بشوف الى اي مدى المصداقيه هنا بقى في الترجمه، مش كده؟ ولا بتفرق كتير، فيلاقي اهتمامات المستمعين. واتفقنا كمان على موجز ومركز ولا بيمط بيضيف حاجه من عنده. يعني ايه موجز ومركز؟ ده تخيلوا حضراتكم لو انا جربت ورحت للباشمهندس كده ووشوشته في موضوع، ولو انا قريته له حتى صفحه كده من ورقه تفصيل مختصر، مش كده؟ وقلت لك وشوش اللي جنبك هيوصل لاخر واحد ازاي؟ اوصل كلمه مش كده؟ مهم جدا ان احنا نتفق ازاي المصداقيه في نقل الموضوع كمان، مش كده؟ الكلام ده كمان هيفرق معايا في انه يحدث تغيير في سلوك الناس. هو الاساس وانا بدي حضراتكم محاضره او لقاء انه يحدث تغيير في سلوكياتنا. يعني ايه في السلوك؟ سلوك يعني تصرفاتنا. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. مشكلة مشاكلنا ان احنا فاكرين ان احنا اللي نقدر نغير الكون، نقدر نغير الناس. لا، ده كل واحد فيكم اللي مطالب يغير من نفسه. انا مجرد موجه بس، مش اكتر. انا مجرد بوصل معلومه فقط لا غير. انما الحقيقه في الاساس التغيير هيتم من خلالكم انتم، مش مني. انا مجرد وسيله مش غير. وعشان كده البرزنتيشن هيكون الاساس فيه احداث تغيير في سلوكيات او في سلوك المستمعين. نسمع عن النظريه اكس وواي. داون اكس وواي.
النظريه اكس افترضت ان الانسان كسول بطبعه، ما ينفعش معاه عشان اخليه يشتغل ليه حاجه اسمها العصب والجزر. تمام؟ العصب والجزر. النظريه وايت طلعت قالت لا استنى، البني ادم عنده استعداد للتغيير، بس انت وجهه، دربه، علمه، اشرح له وفهمه، وهو هيدي. الراجل ده اجاد الدهانات ليه؟ لانه مش بس قرا فيها وسمع المحاضره، لا واشتغل بايده وشاف ايه الفرق بين الاكواريل والاويل والزيت، ايه الفرق بين البلاستيك والدهانات الزيت. الكلمه مغسول اللي انا سالت حضرتك عليه، بنشوف موبيليا مش مدهونه اسطر، لا بنشوف موبيليا البيضاء او المجزعه الكراكليه ولا غيرها، وده الكلمه مغسول. تمام؟ وده له صنع وده له صنع. الاسطر في فلوت دلوقتي الناس بتوفر وقت وبتعمله بكمبريسور، تديله رشه جريئه كده يا دوبك تنقيط معجون زي ما قال الباشمهندس، وبعد كده كمبريسور ورشه وش ولا وشين ونخلص زي ما بنشوف في السوق. الاسطورجي بياخد له اسبوع بقطنه وسبرت وكملكه وقصه طويله عشان يطلع اللمعه اللي احنا عاوزينها. عشان انجح في البرزنتيشن ما عنديش الا قضيتين لازم افكر فيهم بموضوعيه وبمنتهى الدقه. الموضوع الاول عمليه التعلم، ثم الموضوع الثاني عمليه التذكر او الذاكره. ايه موضوع التعلم؟ خلينا نتفق ان كلنا بيجمعنا جميعا قضيتين مهمين، ودول لازم نحطهم في اعتبارنا واحنا بنعمل برزنتيشن. حضراتكم وانتم جايين هذا البرنامج لازم انا كمحاضر انا او غيري من الزملاء حاطط في اعتباري مدرستين، مدرسه السلوكيه ومدرسه الادراكيه. المدرسه السلوكيه اتفقنا احداث تغيير في سلوك الناس. المدرسه الادراكيه البرسبشن. ايه الادراك؟ فاكرين من شويه لما اتكلمنا على ما اكثر من موضوع، اكثر من سؤال، لما اتكلمت عن الجوكوندا مثلا والموناليزا، فينا ناس سمعت عنها وفي ناس شافتها، في ناس قرت عنها. لما اتكلمنا عن جمال حمدان، في ناس قرت عن هذا الكتاب او قرت فيه، وفي ناس سمعته كده مرة قراءة. طب حد سمع عن مصطفى مشرف؟ مين هو مصطفى مشرف؟ عالم فيزياء، ما اعتقد ان هو يعني عدل على نظريه اينشتاين او حاجه زي كده، واينشتاين جاله من القاهره في كليه جامعه القاهره. امال مين مصطفى محمود؟ مصطفى محمود ده عالم العلم والإيمان. برنامج العلم بس. يفرق؟ بلاش من الاخر كده، بلاش مصطفى السيد المنفروض. حد يسمع عن المنفروض؟ صديقه مصطفى صادق المنفروضي. ايوه، ده كان كاتب وروائي، كان بيكتب كتب كنا بندرسها ايام الكليه، بس مش فاكر ليه روايه معينه. امال مين بنت الشاطر دي؟ بنت الشاطر اللي هي عايشه عايشه ايوه الله يفتح عليك. انا هروح اعيش في اسوان. يا جماعه لازم نقرا الادراك يا جماعه. لو احنا كلنا واقفين كده على الاوتوستراد على الطريق وعدت قدامنا عربيه مسرعه، كلنا هندركها بنفس اللقطه بالقطع ده. واحد فينا هيقول ايه البني ادم ده طرطش عليا، واحد فينا هيقول العربيه دي احدث موديل مرسيدس مثلا ولا كذا، واحد فينا يقول ده جميل قوي على فكره مش عارفين، واحد فينا هيقول على فكره اللي سايقها ده حسام حسن بس مش انت. مش كده؟ ولا بركوت؟ لا بركات مش كده؟ واحد فينا هيقول ده على فكره ده المفروض كان يراعي الصوت اللي مش عارف. كل واحد فينا هيدركها بطريقه تختلف عن الثاني. الادراك بتاعنا ده مبني على ايه؟ مبني على حاجات كتيره قوي، على خبراتنا، على ثقافتنا، على مفاهيمنا، على
مدى استجابتنا على مفاهيمنا على علمنا مش كده؟ على حاجات كتير قوي. عشان كده لما اجي اعمل برزنتيشن لازم احط في اعتباري الناس اللي قاعده قدامي دول. انا لما بقول المحاضره دي مجموعه محاسبين تختلف، مجموعه مهندسين مدني عماره ميكانيكا كهرباء لازم تختلف، مجموعه اداريين تختلف، اطباء تختلف، حتى في الامثله اللي هو كمان قضيه التذكر لازم احط في اعتباري ان هناك فرق بين البشر الكمال لله، لكن عندنا مبدأ عارفين ان في حاجه اسمها ذاكره قصيره الاجل وحاجه متوسطه وحاجه طويله الاجل، مش كده؟ العلماء اثبتوا، واحنا بفضل الله المهندس عماد بيعمل ندوه كبيره قوي كده عن كتاب من الكتب اللي بيسموها البيست سيلرز الاكثر مبيعا في العالم، بتتكلم على ايه؟ كيف تقوي ذاكرتك؟ كيف تقوي؟ قول يا باشمهندس، كيف تنمي ذكائك وتقوي ذاكرتك؟ لأن العلم أثبت إنه ما فيش حاجة اسمها ذاكرة محل مع الزمن إلا في حالة واحدة بس، لو أنت ما نميتهاش. وعشان تنميها لازم تقرا زي الباشمهندس تروح عنده كده في سوهاج ولا في أسيوط أو في أسوان، منك تستمتع. تسمع عن تعامد الشمس اللي عند الجماعة دول ولا لا؟ على وش رمسيس مرتين في السنة. امتى يا باشمهندس؟ يوم ميلاد ويوم جلوسه على العرش. أنا سألتك. هو عشان أنت قاعد قدامه يعني خلاص يعني. تمام كده. يوم مولده ويوم تتويجه، مش كده؟ تخيلوا حضراتكم. طب نسألك يا باشمهندس. أقدم وحدة قياس في العالم هي إيه؟ أنا بتكلم عربي والله أقدم وحدة لازم الزراعة المصري يا جماعة. الزراعة المصري. هو تفتكروها كده الزراعة المصري. مهم جدا نقرا في الحاجات دي لأنها حاجات فاتحة. طب الكاليبريشن نسمع عنه؟ المعايرة. أمال البنش ماركينج هو إيه يا باشمهندس؟ اللي هي العلامات الارضيه اللي هي بتبقى حاجات كده معروف مقاساتها موجوده ده في المساحه. في المساحه. انما كمان البنش ماركينج بيسموها معايره الاداء. معايره الاداء بيسموها بنش ماركينج. قصيره الاجل وطويله الاجل ومتوسطه الاجل. لازم نحط في اعتبارنا حاجات كتير قوي من ضمنها. بلاش دي عشان خاطر دي من الحاجات اللي انا شايفها. ولا زي بعض بقول لكم عليها مش مشكله ومن مهم جدا ان اي حد في اللي قاعدين في المستمعين لازم احط في اعتباري وافكر بموضوعي هم عاوزين يسمعوا ايه. المستمعين دول هدفهم ايه؟ جايين يسمعوا ايه؟ مش كده؟ مهم نعرف اهدافهم. في ناس جايه لمجرد تضييع الوقت، في ناس جايه تستفيد، في ناس جايه عشان تصفي حسابها معايا. ده انا احرجته المره اللي فاتت قدام الناس. طب ما انا اجي بقى ايه ازنقه كده في سؤال ما يعرفش يجاوب. في ناس بتعمل فيا كده ساعات، وخصوصا ان انا اكون احرجته المره المحاضره اللي قبل كده يبقى جاي هو عارف لطفي هيتكلم في كذا. طب انا اروح اذاكر الموضوع ده وازنقه في سؤال ما يعرفش يجاوب. وارد؟ طب لو انت سئلتي سؤال ما تعرفيش تجاوبيه تعملي فيه ايه؟ لو انا اتسالت سؤال انا ما اعرفش اجاوبه اعمل ايه؟ اقول ما اعرفش. ممكن المصداقيه اللي يمنع. اتفضل. ممكن نعمل كوره في ملعب الناس. ممكن ابصي الكوره للناس. ايه رايكم انتم؟ ما تقولوا لي انتم. الله يفتح عليك. ممكن ايه تاني؟ ممكن لو سمحت ممكن تديني فرصه زي ما سالني الباشمهندس ايه هو الاي تي ام؟ اي تي ام باختصار ايه يا باشمهندس عماد؟ اوتوماتيك تيلر مش لا مش كده. تيلر سويت اوتوماتيك تيلر ماشين. هنا مش الله يفتح عليك. ماشين في الصف النادي اصلا. لانه بالفعل مش عيب ابدا ان انا اسال سؤال وما اعرفش الاجابه. انما العيب ان انا اتمنظر او ان انا ادعي. مش كده ولا لا؟ تفرق كتير قوي. هسقط من نظركم على طول لو انا عملت فيها ابو العريف زي ما بيقولوا. مش كده ولا لا؟
كيف يستقبل المستمع ما تقوله؟ كيف يحكم المستمع على اللي انا بقوله؟ تفرق ولا ما تفرقش؟ هيحترمني بعد كده ولا مش هيحترمني؟ مهم جدا ان احنا نقف وقفه عند هذه المعلومات. في تصورات كتيره لازم نحطها في اعتبارنا، احتمالات كتيره. التصور الاول ان انا كمقدم اتحدث لاربع انواع من الناس. نوع اول الباحث. تخيلوا حضراتكم، وهو ده اللي انا بتمناه من رب العالمين، انكم تطلعوا من الدوره دي تفكروا بجديه انكم تعملوا دراسات بشكل او باخر. بالمناسبه ما حدش هيجي يقول لكم النبي تعالوا علمكم. حطوا دي في اعتباركم. والنبي تعالوا اشغلكم. انت لازم مش هيمسح دمعتك الا انتوا لازم تدوروا ولازم تبحثوا. انا شرفت في دوره من الدورات يا باشمهندس عماد، ولد من المهندسين الشباب اللي كنت بديله في مشروع من المشاريع، وبعد ما طلعت من البرنامج بالصدفه تعرفت عليه ومشيت معاه ووصلته ومش عارف ايه بتاع ايه، طلع سمكري سيارات. قلت له سمكري سيارات وايه اللي جايبك في البرنامج؟ قال لي لا ما انا كنت ثانوي مش عارف متوسط، بس ايه والدي شقي علينا واحنا مش عارف 6 7 اخوات مش عارف ايه بتاع، انا اصريت ان ابقى حاجه فعملت معادله وعملت ثانويه عامه وهو مش عارف، وعملت مش عارف ودخلت كليه هندسه وتفوقت، ومن اول سنه اولى ولا اعدادي وانا بجيب مش عارف تقدير جيد جدا وخدت بكالوريوس هندسه، وانا دلوقتي شغال في شركه مش عارف ايه وبعمل. تفرق ولا ما تفرقش؟ مهم جدا رحم الله امرئ. خلي بالكم مشاريع القناه دي هتفتح لنا مجالات بالهبل. مستثمرين، عشرات المستثمرين، فوق عن كم شركه جايين مصر يا باشمهندس؟ عشرات هيدوروا على ناس، بس مش اي ناس. انا سالتكم من شويه كم واحد بيجيب لغه؟ كم واحد النهارده بيجيب لغه؟ طب انا ما بعرفش لغه النهارده، او على الاقل طلع بالبكالوريوس يا دوبك كان مش كده؟ لازم نوقف النهارده ونقول طب الحق ولا ما الحقش؟ ولا استنى لما حد يجي يقول له النبي تعالى معلمك. على فكره برامج اللغه في كل حته، في البريتش كونسل وفي الاي تي سي والاي يو سي وفي حتت كتيره قوي، وعلى النت في كتب وفي كاسيت شرايط في كل حاجه، بس انت تسعى. ازاي نعرف خبراتنا؟ ازاي نعرف امكانياتنا؟ ازاي نعرف كفاءاتنا؟ لا شك من كلمه برزنتيشن في سلبيات وفي ايجابيات هنستعرض بعضها باذن الله تعالى، لكن انا انتهيت عند هذه النقطه، نقطه اساليب العرض المختلفه. اساليب العرض بتبدا بالطريقه المباشره ان انا اتكلم وانتم تسمعوا لي او العكس، لكن كمان في مباريات اداريه. ايه المباريات الاداريه؟ في نوعيه من الندوات احنا بنعملها. الحقيقه انا شرفت باني دخلت قصه التدريب، انا ما كانش في دماغي الحقيقه، ما كنتش افكر للحظه من اللحظات ان انا افرز الواقع. انا خبره الحمد لله في المقاولين العرب سنين طويله، تنفيذ ودراسات احتياجات وحاجات كثيره عطاءات وما الى ذلك، وفجاه لقيتهم بيعملوا انترفيوز ومش عارف ايه وبتاع، واختارونا في معهد المقاولين العرب بعد هذا. ما اعرفش تعرفوا معهد المقاولين العرب سنه 66 تقريبا، هم اختارونا ضمن مجموعه وبداوا يعملوا لنا دورات اعداد مدربين اسمها TOT تريننج فور ترينرز، في اسبوع في شهر وفي مش عارف ايه، قصص طويله. الحمد لله الكلام ده من سنه 88 انا احترفت هذا، واحترفت اكثر ما هو يعني علوم الاداره والجوده، حتى اني اضطريت ان انا اروح انتسب كليه التجاره الحمد لله وخلصنا دبلوم الجوده مش عارف ايه، دخلت مواضيع مختلفه. لكن الحقيقه من ضمن الحاجات اللي انا احترفت فيها ان انا هعمل ندوات للقيادات العليا. القيادات العليا في حاجات كتيره سلبيات بيعملوها في الاداره،
كان في التخطيط ولا في التنفيذ ولا في التيم ورك حتى، مش كده؟ طب نوصل لهم الرساله دي ازاي؟ اقول له انت بتغلط ازاي؟ فيعني بتبقى حته حساسه شويه. الحته اللي بتتقال ان انا اقول مثلا الحاجه الحلوه وبعد كده الحاجه وحشه وبعد كده اقفلها بحاجه. لا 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 لا، احنا عندنا قصص تمثيليات مصغره كده مجهزه اسمها مباراه اداريه، بنقسمهم 4 ولا 5 ونقعدهم في ترابيزات مستديره زي اللي كنا بناكل فيها في البريك تحت في المطعم، وواحد باشا زي الشاطر الجميل ده هو يجي بكاميرا الفيديو يصورهم وهم شغالين من غير ما ياخدوا بالهم. كويس؟ وبنديهم الفيلم ده او التمثيليه دي او المشكله دي بنسميها مباراه، مشكله يقعدوا يحلوها سوا، وهم بيحلوها ما بياخدوش بالهم ان احنا بنصورهم. وفي النهايه لمده نص ساعه، ساعه الا ربع، وبعرض عليهم الفيلم يشوفوا هم عملوا ايه. لا اخفى على حضراتكم برضه بيقعدوا يضحكوا على نفسهم كويس قوي. ونحلل الكلام ده ونمسح الشريط في النهايه عشان ما نتهزقش وبعد كده، لكن الهدف الاساسي ان اوصل لهم الرساله. ليه بقى؟ لانه في مثلا مجموعه احنا وزعنا عليهم كيس مشكله، حلوا المشكله دي ماليه، حاجات محسوبه، دراسه جدوى مصغره لمشكله ما، حلوا المشكله دي. تفاجئ تلاقي مثلا المجموعه 4 5 قاعدين كلهم يكتبوا او قاعدين كلهم يقروا 3/4 الوقت. طب هنناقش امتى؟ طب قاعدين كلهم يتخانقوا مين فينا الرئيس؟ ده انا اقدم منك. لو واحده مثلا سيده ومجموعه رجاله تلاقيها هي تسيدت عليهم ولا العكس صحيح ياكلوها في السجن. ده انا هديكم مثال حيوي وحقيقي. لو تتذكروا بعد 25 يناير طلع الدكتور يحيى الجمل، تسمعوا عنه؟ حب يعمل حاجه اسمها اجنده حوار، فجمع اطياف الحوار المختلفه في المجتمع على اننا نعمل حاجه اسمها اجنده حوار نتحاور عليها كمجتمع. اختلفنا مع بعض، كان نائب رئيس الوزراء دي حاجه كده، مش كده؟ ولا نائب رئيس مستشار اصلا تمام؟ فشل ذريع واتهموه حتى في التلفزيون على الهوا كده، انت بتوقعنا في الغلط وانت جايبنا على ملا وشنا وانت ضربتنا دلوقتي، وقصص كتيره قوي. طلع بعديه واحد اعتى منه سياسه، كان رحمه الله عليه توفى قريب، الدكتور عبد العزيز حجازي، وده كان رئيس وزراء مصر وحجه من حجج الاقتصاد زي الجمزوري كده، وراح عامل ندوات وقال لك طب بس احنا ايه؟ نعمل حوار بس نقسمها فعلا اجندات محدده عن المرتبات او الاجور، عن الاسعار، عن مش عارف الصحه، عن كذا، ونعمل حاجات محدده. وبرضه فشل ذريع. ليه؟ لانه احنا للاسف الشديد حتى فنون ومهارات التحاور او الحوار احنا ما احناش حريفه فيها كشعب للاسف الشديد لحد دلوقتي. دي من ضمن الحاجات اللي احنا بنجتهد نعالجها دلوقتي. الحقيقه اختبارات كتيره، اختيار اسس كتيره عشان انجح البرزنتيشن بتاعي. من ضمن الحاجات التسلسل الزمني، مهم جدا توقيت المواضيع، يعني لازم احسب التايم فاكتور وانا شغال، مش كده؟ احنا في حاجات لازم اكون حاسب انا هتكلم لمده قد ايه، ساعه 2 ساعه ونص وهكذا، لازم اكون عامل حساب المقدمه امتى، الافكار الوعديه، الاسئله امتى اسال وامتى اجاوب وامتى ارد على الاسئله وما الى ذلك. وانا قلت على سبيل المثال لو انا اتسالت سؤال ما اعرفش الاجابه عليه وما الى ذلك. اشكال البرزنتيشن اشكال وانواع، في منها طويل وفي منها مختصر وما الى ذلك. في طبعا الشكل العلمي مختصر، هدف طريقه بيانات، تحليل بيانات، ثم نتائج وتوصيات. وفي حاجات طبعا بتخش في فيزابيلتي ستادي وبدائل والى اخره، حاجات مطوره. وفي حاجات ما بين هذا وذاك اللي بيسموه الشكل المنطقي المغري. يوما ما الدبلومه اللي كنا بنعملها في الجامعه الامريكيه اشتركنا فيها 5. بعد ما اشتركنا فيها الحقيقه عملنا دراسه كويسه جدا، بس ربك والحق تقريبا انا اللي عملت الدراسه لان كانت عن التدريب،
والباقيين كانوا اسماء بس كانوا زملائي في الكورس قالوا لي لطفي جدعانه كده حط اسمنا وبتاع. فاحنا بالفعل بحط الصحوبيه والزماله اسبوعين شغال، كان شهر تقريبا او 3 اشهر الكورس كنا مع بعض. فكتبت اسمه وغلاف والجماعه بتوع الكمبيوتر زملائي عملوا لنا غلاف شيك كده وبتاع مش عارف ايه، وعملت 5 نسخ وقالوا لي حس بقى انك انت اللي عامل الدراسه يا لطفي روح انت ايه سلم الدكتوره المشروع التخرج. فبالفعل رحت، كان عندي توتال كواليتي مانجمنت عن الجوده الشامله. فرحت في يوم كان حوالي الساعه 1:30 بعد الظهر كده، رحت اسلم الدكتوره ايه، كانت الدكتوره ساميه ما اذكر اسمها، الدكتوره بتاعتنا في الجوده في الجامعه كبر اليوم، رحت اسلمها عندها. اهلا وسهلا يا باشمهندس مش عارف ايه بتاع، طبعا الكومبليمون بالشياكه قوي. شايف كل الشله دي؟ قلت لها يا فندم الدراسات بتاعتنا كل هم 5 نسخ كده. هايل برافو ده مجهود مشكور. طبعا هي ما فتحتش حاجه، وطبعا اول اسم ده حضرتك. قلت لها ايوه يا فندم. طب والباقيين دول فين؟ قلت لها لا ما هو في اشغالهم. طب يعني حضرتك هتكلم ازاي؟ لا انا شايفه ان الباقيين كمان يحضروا بكره الساعه 9 الصبح كويس؟ لا امرك يا دكتور. طب خدهم معاك. واخدهم معايا. اول ما طلعت بره رحت طالبهم قلت لهم ده الدكتوره عاوزه لكم تيجوا كذا كذا. طب وبعدين يا لطفي ما فيش فايده، لازم انتوا بنفسكم تقدموا. تاني يوم اتقابلنا مع توعدنا الساعه كام؟ الساعه 9 ف9 الا ربع اتقابلنا على باب الجامعه الامريكيه واحنا داخلين. طبعا ما فيش وقت، مجرد اديتهم بريف سريع كده. جيت الكلام قالت لي لا اركن انت على جنب، ومسكتهم من جنده لجنده سالتهم بكل سهوله. ومن ضمن التجارب يعني الحمد لله. البرزنتيشن خلينا نتفق على انه من ضمن الحاجات اللي انا اتعلمتها استخدام واستغلال الحواس. الرؤية من ضمن الحاجات، عشان كده انا بتعمد، انا علمونا ان لازم البس صح ومش عارف ايه واعمل حسابي المنظر والاستماع والشم. طبعا بحط الكمبيوتر وكمان بستلم بتاع مراتي كمان بعد ما ما اعرفش الشم انا التذوق ما اعرفش ازاي، بس يعني انا بالنسبه يعني لازم احط في اعتبارنا حتى كمان التعامل مع الاسئله اتفقنا عليها، الاسئله المفتوحه والمقفوله وغيرها لازم نحطها في اعتبارنا. اسئله كتير قبل البرزنتيشن وبعد البرزنتيشن واثناء. اهم حاجه قبل البرزنتيشن الاستعداد الشخصي. يعني ايه الاستعداد الشخصي؟ انا باكد لحضراتكم انا من 88 انا في التدريب. الموضوع ده على سبيل المثال انا قلت عشرات المرات، لكن كل مره لازم استرجعه تاني، لازم ادور على الجديد فيه، لازم افتح النت وادور اذا كان عندي في المكتبه بعض الكتب كتيره وبتاع. الحمد لله لازم ادور على ايه الجديد في الموضوع ده عشان اضيفه. لازم اربطه بالاحداث بالواقع التاريخ اللي احنا فيه. لازم يكون في نوع من الحياه عشان يبقى قبول المستمعين زي ما اتفقنا. الاودينس هو ده الهدف الاساسي. مش بس كده، لازم احلل واتعرف على قدرات المستمعين. لانه انا مثلا في يوم من الايام كان عندي مهاره البرزنتيشن دي بقولها للمشرفين امن. مشرفين امن تختلف تماما لما اجي اتكلم في الموضوع ده. الملاحظين غير المهندسين غير المحاسبين غير الاداريين غير القيادات العليا، كل نوعيه من الناس لازم نعرف نتعامل معهم. النقاط الاساسيه طبعا المعلومات الفعاله ايه اللي يفيد وايه اللي ما يفيدش، وعشان كده لازم يتحط تصور لتنظيم العقد نبدا بيه وما نبداش فيه. المدخل بتاع علم الاداره او موضوعات الاداره اللي انا قلتها ما بقولهاش في كل البرامج، بس الحقيقه عشان انا عارف ان حضراتكم مهندسين حديث التخرج او حديث التعيين، فمن الامانه
المسؤولية يقتضي إن الواحد لازم يحط حضراتكم في الصورة من مواضيع كتيرة هتتعرضوا لهم في السوق في الشغل. في أي مجال أنت عاوز تشتغل فيه أو أنت عاوز تشتغل فيه، إذا كان في مكتب خاص أو مكتب استشاري أو شركة أو محل تجاري أيا كان، المواضيع دي لازم نبص من فوق شوية. إحنا دايما بنخش على المشكلة زي مشاكلنا الكتيرة في المجتمع، للأسف الشديد إحنا بنبص من زاوية ضيقة. لازم نبص من فوق. إحنا فين من المنظومة ككل؟ من التخطيط، من التنظيم، من الرقابة، من التوجيه. لازم نبص إحنا فين من الناس. وعشان كده أنا بجتهد بقدر الإمكان نعرف نبص برؤية أوسع. الكوباية ككل أو الكاس ككل، مش نبص على الجزء المليان بس أو الفاضي بس، لا، نشوف الرؤية من بعيد شوية. كمان الاستعداد المادي. التكوين العلمي للموضوع في غاية الأهمية. لما اتكلمت عن الدهانات حضرتك كان ممكن تتكلم عن دهانات البلاستيك بس، كان ممكن عن معجون بس، عن الزيت بس، مش كده ولا لا؟ انما انا لما قلت لك الدهانات لا، الدهانات يبقى لازم اعمل فرش عام، كذلك المساحه، مش كده ولا لا؟ وده انا كتفتك في حته كمان كان 5 دقائق. 5 دقائق ده يعني ما اقدرش اقول بس سكنت المعجون واقف، مش كده؟ ما اقدرش اقول ميزان القمه وبس، لا، ده انا لازم اقول. في واحد قال لك انا مش فاهم. هو مش فاهم ده معلم. يعني اقول لك ايه بقى؟ اقول لك كل الموضوع واقول لك طب مش فاهم ايه بالظبط؟ كان ممكن انت تزنقه، طب قول لي انت مش فاهم ايه بالظبط؟ طب انهي نقطه مش كده؟ كان ممكن هو يقول لك انا مش فاهم ميزان القمه، مش فاهم الGPS، انا مش فاهم كذا، يبقى ده احنا وقضايا تانية، مش كده؟ يبقى نوعية الحوار هتفرق، نوعية الأسئلة هتفرق. يبقى كمان لازم أحدد كمان الإطار العلمي، التكوين العلمي للقصة اللي أنا هتكلم فيه. حتى لما جينا نتكلم في الكونتنت، التكوين بتاع الأعمال بتاعة البرنامج ده تفرق كتير قوي على إني بتكلم على الأعمال الاعتيادية والتشطيبات، على إني بتكلم على الأساسات تحديدا، بتكلم على الخرسانات، على التصميم. تفرق ولا ما تفرقش؟ مش كده ولا لا؟ التوقيت. التوقيت أبدأ إمتى؟ الساعة كام؟ خلي بالكم البرامج التدريبية دي أنواع وأشكال عندنا. احنا فينا أدوات بتتعمل عندنا لمدة يومين. في حاجات بتتعمل مسائية، حاجات صباحية، حاجات بتتعمل أكتر من كده، توسع فيه. حضراتكم تلاحظوا احنا مدين فرشة كده سريعة، في حاجات واخدة يوم، حاجات واخدة يومين 3، يعني التنويعة أو التركيبة بتاعت البرنامج. طبعا الكلام ده حصل فيه مفاوضات بين الITC وبين الجهات المختلفة. فالتوقيت والزمن المتاح للعرض قصة ثانية. إعداد نقاط ملخصة. يوما ما أنا اشتركت البرنامج تبع البنك الدولي، برنامج تدريبي، اشترك علينا مش بس نقدم المادة العلمية والمحاضرة، لا، نعمل حاجة اسمها سيشن بلان، يعني خطة المحاضرة. يعني ايه خطة المحاضرة؟ يعني لو أنا هتكلم لمدة 1.5 ساعة، لازم أقول ال1.5 دي هتتوزع إزاي؟ بدءا من المقدمة زي الريبورت رايتنج بالظبط. المقدمة هتبقى 5 دقايق، نص الموضوع هيبقى 10، مش عارف ايه 15، كذا 5 كذا وهكذا. أقسم 1.5 ساعة 90 دقيقة تتقسم على الموضوع بالطريقة الفلانية. بما في ذلك طرح الأسئلة والإجابة على الأسئلة لازم تتوزع بالطريقة الفلانية. القصة دي عملية مش سهلة أبدا حتى للمحترفين، لأنه بيقاس على كده التقييمات، وخصوصا لو قاعد واحد من مسؤول البرنامج أو المفتشين بيقيم المحاضر أو المتحدث على هذا الأساس. بكرة هتشوفوا حضراتكم، ويمكن سمعتوها امبارح ولا أول لما بدأوا يتكلموا بالتفاصيل على برنامج المؤتمر بتاع بكرة وبعده، هم 3 أيام، وبدأوا يقولوا إنه الناس اللي جاية مش عارف في كم رئيس دولة، في كم ولي عهد، في كم مدير شركة، وكم مش عارف إيه، مش كده؟ وقالوا عشان العدد كبير ده مين اللي هيتحدثوا؟ رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء ومش عارف كم وزير وكم كذا، والضيوف قد كده. أنا حسبتها تقريبا ده في حاجة تقريبا حوالي 2000 مدعو
التخصصات المختلفة والمستويات المختلفة، مش كده؟ وهم 3 أيام. ده لو قلنا كل واحد هيتكلم 10 دقايق ده هيقعدوا يشتغلوا يتكلموا 24 ساعة ما يكفوش، مش كده ولا لا؟ يبقى مؤكد في سيناريو هيتعمل، مش الكل هيتكلم. في ناس هتتكلم دقيقتين 3 في 5 في ربع ساعة كده، مش كده؟ في ناس مش هتتكلم خالص، في ناس هتستمع، في ناس هيقدموا بيبر بس بدل ما هيتكلم. في كمان حاجة اسمها جلسات عامة، وفي سيشنز هتتعمل حوارية بقى للماليين، للاقتصاديين، للمش عارف الفنيين، كذا دار الهندسة هتتكلم في الجزئية، حاجات كده كتير. مين فيكم حضر مؤتمر انتربيت؟ حضرنا؟ 3 بس. تربية معرض ومؤتمر انتربيت. معرض ومؤتمر مرتين في بعض. بتروحوا المعرض بس تتفرجوا على هنروح المعارض. لا، نصيحة أخي لوجه الله. بس ده مش بقى له فترة أنا عارف، بس لما يتعمل هيحصل في شهر 5 معرض الانترنت، معرض الكتاب، المارشيه برضه. سنكو نيتسو. 5 دقايق. نصيحة أخ، حاجتين ما يتسابوش. معرض ومؤتمر الانترنت، ولما أقول معرض ومؤتمر يبقى قبل المعرض أخش كمان السيشنز، القاعات وأسمع، ودي حاجات بتبقى مجانا داخلة في كويس؟ لأنه بيبقى في حاجات جميلة جدا فنية عن المباني والبيان والعزل وكل التخصصات اللي احنا بنتكلم فيها. شركات بتستعرض قوتها في الخامات اللي بتعرضها. المارشيه بيتعمل في معرضتين اللي هو بتاع الاسلامي. الخامات بقى المختلفة، لومارشيه مش عارف ايه، لا نروح الحاجات دي ونشوفها يا جماعة. كويس؟ بعدين معرض الكتاب. الحاجات دي ما تسيبهاش الله يستر. تمام؟ طبعا التوقيت اعداد نقاط والتحكم في البودي لانجوج كمان. اخر حاجه عاوز اقولها لحضراتكم في مهاره البرزنتيشن عشان خاطر ابقى وفيت. وانا بعمل برزنتيشن في حاجتين 3 مهمين قوي. مش بس وانا داخل ما اخشش بالبدايه كده انا اسف يا جماعه انا متاخر. حضراتكم كلكم جيتوا لقيتوا لي ايه؟ لازم اكون انا طالما ان انا هكون متحدث انا البدايه. احترامي لميعادي انتوا هتحترموني بعد كده مش العكس. لانه لو هتكونوا مرتين 3 بعد كده هتحترموا حسي. دي الحاجه الثانيه. تخيلوا حضراتكم ان انا بتكلم معاكم وطول ما انا بتكلم على فكره يا جماعه مش عارف ايه ده بدنا واحد لاسع مش كده؟ حاجه ثالثه. تخيلوا حضراتكم ان انا طول النهار وانا واقف بكلمكم واديكم ظهري وعمال بتكلم تفرق؟ معظم الدكاتره الجامعه احترام الناس. كمان البودي لانجوج مهم جدا مش كده؟ كمان الفويس الصوت. على فكره لما اعلي حس زياده عن اللزوم هو زياده عن اللزوم. مهم جدا انكم تراعوا هذا وانت بتعمل برزنتيشن. ماشي يا جماعه؟ وفقني الله واياكم يا سواء السبيل وانا جاهز لاي سؤال. بعد دقايق هنمتحن ان شاء الله، واي حد معاه براشيم يطلعها واي اهلاوي يطلع بره. لا ده قدامنا.